السلام عليكم. المفروض ان الحكومة المصرية خصصت بكرة الخميس 12/3 والجمعة هيكونوا اجازة رسمية، وده بسبب ان الارصاد بتحذر ان هيكون بكرة الخميس والجمعة هيكون الطقس شديد الرياح والامطار والبرودة، وبيقولوا ان هو متوقع ان يكون في سيول. طيب طبعا ده في علم الغيب وفي علم ربنا، ولكن مبدئيا احنا دلوقتي شايفين، او انا عن نفسي في دمياط دلوقتي حاليا الدنيا هوا جامد جدا وبروده جامده جدا، فتقريبا هيكون الكلام حقيقي. انا بقول الكلام ده ليه؟ المفروض يا جماعه ان انا بحذركم دلوقتي ان لو بكره ان شاء الله كان بالوضع ده، فالاحسن ان احنا نخلينا في بيوتنا، بلاش سفر نهائي. اجل سفرك ليوم السبت ان شاء الله، خلينا في بيوتنا الخميس والجمعه. بلاش خروجات دلوقتي خالص. طبعا الجو ده احنا مش يعني اظن كلنا مش هنتحمل ان رياح على ما هو مكتوب او على ما انا قريت دلوقتي في النت ان بيقولوا رياح بسرعه 60 كيلو، فطبعا ده هتبقى حاجه بشعه قوي. طبعا بيقولوا امطار تصل لحد السيول، امواج في البحر هتكون الارتفاع 6 متر، كل ده كلام صعب جدا. فلو فرضنا ان الكلام ده حقيقي فيبقى الافضل ان احنا نحافظ على نفسنا ومن ناحيه السلامه فنخلينا في بيوتنا افضل. والنصيحه الثانيه اللي انا يمكن دي اهم نصيحه بقى في الموضوع بتاعي، او ده اللي خلاني اتكلم في القصه دي دلوقتي، حاول ان انت ما تبيتش عربيتك النهارده وبكره في جراشات واطيه تحت الارض، لان الاماكن دي اول اماكن بتتملى ميه لما بيكون في امطار او سيول جامده، بتبدا الميه تنزل لاوطى منطقه. فلما بيكون في جراج تحت عماره والمنزل بتاعه واطي، طبعا وقت ما الميه علت بتدمر العربيه، وبندخل بقى في قصه العربيات الغرقانه. ويمكن انا كنت عامل حلقه قبل كده عن انقاذ السياره الغرقانه او اعاده السياره الغارقه للحياه، هتلاقوا الرابط بتاعها ظاهر قدامكم دلوقتي. وكمان في اكتر من حلقه انا كنت شارح فيهم ازاي ان انت تسوق في الامطار وفي الرياح بطريقه امنه قدر المستطاع. طبعا هتلاقوا الحلقات دي ظهر لكم الروابط بتاعتها دلوقتي، وهتلاقوا كمان الرابط بتاعها تحت الفيديو، وكمان هتلاقوه في نهايه الحلقه بعد ما اخلص كلام هتلاقوا ظهر لكم الروابط بتاعت الحلقات دي. يبقى مبدئيا خلي عربيتك في مكان عالي، بيت عربيتك في مكان عالي، والاهم كمان ان انت ما تحطهاش جنب عمود نور، جنب شجره، جنب يفط اللي هي اللوحات اللي بتبقى موجوده على الطريق او اللوحات الاعلانيه. بلاش من الكلام ده خالص، لان كل ده معرض ان الرياح تطيره وتبدا انها تكسر عربياتنا. ربنا يسلمكم يا رب، ونسال ربنا طبعا السلامه، ونساله خير ما في هذه الريح وخير ما ارسلت له، ونعوذ به من شرها وشر ما ارسلت له. ربنا يسلمنا ويسلمكم يا رب. بلاش سفر دلوقتي خالص، خلونا نلتزم بيوتنا خميس وجمعه، ونقعد نتفرج على الفيديوهات بتاعتي اللي فاتت، اللي فاتوا الحلقات اللي فاتت. احنا كلنا اليومين اللي فاتوا دول بننزل كل يوم فيديو، حاول هي فرصه تقعد تتفرج عليهم في بيتك، حاول انت تقعد مع اسرتك. بلاش خروج حاليا في اليومين دول تحديدا، وبلاش سفر. وزي ما قلنا خلوا عربياتكم في اماكن مرتفعه وبعيده عن اي لوح او اي شجر او عواميد نور، لان لو الرياح بالشده دي المفروض انها تبدا تكسر الحاجات دي وتطيرها وتبدا انها تكسر عربياتنا. فربنا يسلمنا يا رب. اتمنى ان تكون الرساله السريعه دي وصلت. حاول ان انت تشيرها بسرعه لكل الناس علشان الناس بس تخلي بالها وتحذر وتحافظ على ممتلكاتها. اشوفكم باذن الله على خير في نصايح جايه كتير وحلقات جايه اكتر، والسلام عليكم.